الهدف من هذا العرض هو تعريف طلبة الطب البشري على أسباب السعال الحاد والمزمن Acute and Chronic Cough. السعال هو رد فعل وقائي Protective Reflex لطرد أي جسم غريب من المجاري الهوائية Foreign Body أو البلغم Sputum أو الميكروبات. آليات حدوث السعال Physiology of Cough. مركز السعال أو Cough Center موجود في جذع الدماغ Brainstem، وتحديدا في المنطقة المسمى مظلة. تهيج المجاري الهوائية مثلا بسبب وجود البلغم أو البكتيريا يرسل إشارات إلى مركز السعال. يقوم مركز السعال بإرسال إشارات لحفز انقباض عضلات القفص الصدري والبطن، مما يؤدي إلى حدوث السعال، وذلك لطرد الجسم أو البلغم أو الميكروبات. تصنيف السعال: يصنف السعال بحسب المدة إلى مجموعتين: السعال الحاد الذي يدوم أقل من 3 أسابيع، والسعال المزمن الذي يدوم أكثر من 8 أسابيع. توضح هذه الشريحة أسباب السعال الحاد Acute Cough Etiology، والتي تشمل التالي: أولا الإنفلونزا ونزلات البرد Common Cold. ثانيا عدوى المجاري التنفسية العلوية Upper Respiratory Tract Infections. ثالثا عدوى القصبات الهوائية الحاد Acute Bronchitis. رابعا عدوى القصيبة Bronchiolitis. خامسا عدوى الرئة Pneumonia. سادسا السعال الديكي Whooping Cough or Pertussis. سابعا استنشاق غازات مهيجة Irritant Gases. توضح هذه الشريحة أسباب السعال المزمن Chronic Cough Etiology، والتي تشمل التالي: أولا متلازمة السعال الناتج من المجاري التنفسية العلوية Upper Airway Cough Syndrome، كان يسمى في السابق التنقيط من الأنف Post Nasal Drip، وهو تنقيط إفرازات من الأنف إلى الحلق، مما يسبب التهيج والسعال، مثلا في حالات عدوى الجيوب الأنفية Sinusitis، والحساسية الموسمية Allergic Rhinitis. ثانيا الربو أسثما. ثالثا ارتجاع المريء Gastroesophageal Reflux Disease. رابعا التدخين المزمن. توضح هذه الشريحة أسبابا أخرى للسعال المزمن Chronic Cough Etiology، والتي تشمل التالي: أولا استخدام الأدوية مثل Angiotensin Converting Enzyme Inhibitors. ثانيا التليف الكيسي Cystic Fibrosis. ثالثا الانسداد الرئوي المزمن Chronic Obstructive Pulmonary Disease. رابعا توسع القصبات الهوائية Bronchiectasis. خامسا قصور القلب الاحتقاني Congestive Heart Failure. توضح هذه الشريحة أسبابا أخرى للسعال المزمن Chronic Cough Etiology، والتي تشمل التالي: سرطان الرئة Lung Cancer. استنشاق جسم غريب Foreign Body Aspiration. أمراض الرئة Interstitial Lung Disease. مرض الساركويد Sarcoidosis. وعدوى السل Tuberculosis. توضح هذه الشريحة أسبابا أخرى للسعال المزمن Chronic Cough Etiology، والتي تشمل التالي: ناسور القصبة الهوائية Tracheoesophageal Fistula. الاضطرابات العصبية العضلية Neuromuscular Disorders. أخيرا السعال الناجم عن الاضطرابات النفسية Psychogenic Cough. توضح هذه الشريحة الفحوصات الواجب عملها في حالات السعال Investigations for Cough، والتي تشمل التالي: أولا صورة أشعة للصدر Chest X-ray، وهو الفحص المبدئي الذي يجب البدء به لمعرفة سبب السعال. إذا كانت الصورة غير طبيعية ننتقل إلى فحوصات أخرى لتحديد السبب بدقة. ثانيا صورة طبقية للصدر Chest CT Scan. ثالثا
منظار القصبات الهوائية برونكوسكوبي. رابعا تحليل البلغم سبيوتم أناليسيز. خامسا أخذ عينة لفحص الأنسجة بايوبسي فور باثولوجي.